اسمعوا معايا، هذا محلل رياضي صحافي الله اعلم، امثالهم اللي صفقوا للغلط ومن بعد يتقلبوا وهما سبب التاخر اللي نحن فيه. اسمعوا ايش يحكي هذا مثلا. يعني الحقيقة خدمة كبيرة خدمت في الساعات الماضية بين مكسيك وتونس زاد، باش نكونوا واضحين، باش نعطيو للناس الكل حقهم، بين الجامعة ووزارة الشباب والرياضه، والتنسيق كان على اشده. ولهنا نفرح انا كي نلقى الناس تلوج على مصلحة المنتخب الوطني التونسي، وهذا من قبل قلناه، لازم الوزارة تتجاوب مع واقع كورتنا ولازم نحطوا الفلوس على الغالب، لانه طلعت البارة نتاع المدربين. وابارك لهذا الاختيار ايرفي رونار، خبره، اسم كبير، ان شاء الله ينجح، ان شاء الله ربي معاه. نواصل نعطيكم بعض المعطيات الهامة جدا على ايرفي رونار. شو اه يا سيدي، هاكا جابوا entraîneur جديد، الشعب الكل يزغرط فرحان، les soi-disant صحفيين الكلها تهلل، القلوب تخيط في الانترنت، الناس الكل فرحانه. باش نوريك علاش القرار هذا قرار غلط وما عنده وين يهزنا. اكثر واحد في اللي خدموا مخاخهم زعما وعمل نقد هكايا و critique قال تي كنتوما كنتوا تنجموا تجيبوه، علاش ما جبتوهش من الاول السيد هذا؟ شوف، السيد هذا كان مع السعوديه، السعودية كانوا عاملين له مغرفه بالدرون، تطير تدخل في الشقاله تهز الماكلة وتحط له في فمه. السعودية عندهم شلال شلال نتاع فلوس وما يركحش معاهم. مشى من بعد لفرنسا رينا البنات، وصل بيهم finale، ومن بعد رجع للسعوديه، ومن بعد السعودية طردته. ذيك علاش هو توا مسيب. اسمه ايرفي رونار، ال carrière نتاعو عملها في بلدان و continent الغباء نتاعهم طالع برشا. كان جاي مورينيو ولا انشيلوتي راهو في l'Europe ولا راهو في ال Champions League، ما تلقاهش يدور في البلدان هذوما. لا علينا، اما السيد هز deux Coupes d'Afrique، c'est que فما حاجة يعرف يعملها وهزها مع deux équipes différentes، c'est que عنده ما يقول في روحه. mais انا راه overrated على ال buzz والشوشره اللي صاير عليه. 20 بلاد يحبوا يشدوا، يحبوه يشد l'équipe nationale نتاعهم، وباش يزيدوا ال liste نتاع البلدان هذوما بعد ال Coupe du monde، بعد اللي يصيروا نكسات ليكيبات اخرين باش يوليو يحبوا عليه. السيد هذا تونس ما عندها باش تزيدوا، هو يحب شكون يدفع اكثر وباش يمشي مع شكون يدفع اكثر وباش يبقى يمشي مع شكون يدفع اكثر، ما عنده باش يزيدنا. قرار غلط. صحيح نحن مستحقين انسان كفء، انسان يعاوننا بالكفاءه نتاعو، نحبوا انسان على ال long terme، انسان باش يبقى ويعمل مشروع رياضي وكذا. هذا يا باش يعملوا معاه زوز ماتشوات ومن بعدها باش يقولوا لك ما تمش الاتفاق معاه، على خاطر باش يمشي مع اللي يدفع اكثر. ومش كان مع اللي يمشي يدفع اكثر، باش يمشي زاده مع المعاملة نتاعو خير. نحن اغزرنا مع النموشي، لا عرفنا نحطه لا عرفنا نقيله، واللي تضارب ومضروب، وتو يحكيوا على تسريب نتاع مجلة L'Équipe، زعما كيف كلت بعضها. هذاك مستوانا تعبين، واللي شادين توا تعبين، والشعب تعب، والصحافة تعبه، و les créateurs de contenu تعبه، وعاطفيين نمشيو بالعاطفه. وبالله راهو موضوع تافه ما نحبش نحكي فيه sérieux. كره تطلع تهبط تبقى كره، زريقه بنج، افيون الشعوب كما يقولوها. وزارة المراة وزارة الاسرة كيفاش ما تدخلوش وتمنعوه القرار هذا؟ السيد بوغوسرا ديما مسنتر، جماعة السورية البيضاء اخطر ناس. بالله مش عنده وهرة صاير كالممثل نتاع série Lost، والله يشبه له هاي تصويرته. هذاك انسانه المراة التونسية باش تولي تشوفه كل نهار حد في الاحد الرياضي، تتلفت مسكينه تلقى بجنبها اللمبي اصلع كرشدازه، تلاق باش يزيد البرود الجنسي، باش يزيد النفور، باش يزيد قرار معناها باش تدخلوا فينا غوله كيكا. كان جبتوا انيس بوجلبان لقبه تحفون تونسي، فهمتني، عنده فيزا هاكا شد زوز ماتشوات، بعد تشوفوا واحد هو يستحق تونس وتونس تستحقه، تستحق كفاءته، والزوز نخدموا بعضنا ونعملوا معاه برنامج رياضي نتاع 15 سنين هكاكا، نبداو مقتنعين بيه وهو مقتنع بينا، contrat باهي مريقل. اما هذا خويا زغرتوا توا وافرحوا، نعرفكم شعب عاطفيين. الفيديو كملتها، مشيت على روحي، خرجت لي فيديو كيفاش تعرضوا له في المطار في المكسيك، ومنهم واحد لبسه شاشية. السيد اللي لبسه شاشية، انت انسان تفهم في الشيش، علاش ما زدتش مشيت معاه للتواليت وعملت له؟